لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. الله ما شاء الله. اللهم زدنا زيدا. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. الله
أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما بارك الله في عزتك فيها غير فكوا رقبة إن شاء الله فكوا رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة قوة إلا بالله اللهم حفظك الله ألم نجعل له عينين الله ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة ما شاء الله فكوا رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. جاوب. والليل إذا وقد خاب من دساها.